اذا على بركة الله، في هذا الفيديو غادي نديرو التصحيح ديال التمرين 7، صفحة 127. Donc بالنسبة ل A عندنا فيها 3/2 z ناقص 5/3 تساوي 0. Donc أول حاجة غادي نديروها هي غادي نتخلصو من هاد ناقص 5/3. باش نتخلصو منها خصنا نزيدو l'opposé ديالها. Donc عندي 3/2 z ناقص 5/3، غادي نزيد المقابل ديالها. المقابل ديالها هو زائد 5/3. كيف ما زدت 5/3 في هذا الطرف، غادي نزيد 5/3 حتى في الطرف الآخر، تساوي 0 زائد 5/3. Donc هاد ناقص 5/3 زائد 5/3 هي 0. غيشيط ليا من هاد الطرف 3/2 z اللي كتساوي 0 زائد 5/3، كتشيط لينا 5/3. Donc باش نتخلص من هاد 3/2 كنضرب في المقلوب ديالها اللي هي مضروبة في 2/3. ضربت هاد الطرف في 2/3، نضربو الطرف الآخر تا هو في 2/3. Donc 2 مضروبة في 3 هي 6، وهاد 2 مضروبة في 3 هي 6. Donc 6/6 اللي هي 1. كيشيط ليا هنايا z تساوي 5 مضروبة في 2 هي 10، 3 مضروبة في 3 اللي هي 9. Donc z ديالنا هو 10/9. ندوزو المعادلة الثانية. المعادلة الثانية عندي فيها B ناقص 5/6 z زائد 3 كتساوي 0. Donc باش نتخلصو من هاد 3 غادي ننقص 3. Donc عندي هنا ناقص 5/6 z زائد 3 نقص 3 ناقص 3 تساوي، عندي 0 هنايا غندير ناقص 3. كيف ما درت هنا ناقص 3 درت حتى هنا ناقص 3. Donc 3 ناقص 3 0. Donc هادي مع هادي غادي يمشيو، غتشيط ليا في هاد الطرف ناقص 5/6 z تساوي 0 ناقص 3 هي ناقص 3. إذا خصني دابا نتخلص من ناقص 5/6. L'inverse ديال ناقص 5/6 هو 5، هو 6 على ناقص 5. نضربو كلا الطرفين في 6 على ناقص 5، نضربوها في 6 على ناقص 5. Donc 6 في ناقص 5 هي ناقص 30، ناقص 5 مضروبة في 3 هي ناقص 30. Donc ناقص 30 على ناقص 30 هي 1. كيشيط ليا هنايا z تساوي ناقص 3 مضروبة في 6 اللي هي ناقص 18 على ناقص 5. Donc ناقص مع ناقص كيولي لنا زائد. Donc كتولي لنا z تساوي 18/5. هكا كنكونو حلينا هاد l'équation. ندوزو l'équation الثانية. L'équation الثانية عندنا فيها C deux points ناقص 1/7 z زائد 3/2 تساوي 1/2. ناقص 1/7 z زائد 3/2 تساوي 1/2. Donc هنايا مناش غادي نتخلص؟ دائما غادي نتخلص من هاد 3/2. يعني أول حاجة كنديروها كنتخلص من داك العدد اللي ما مضروبش في ال z أو لا ما مضروبش في المجهول ديالنا. Donc كتشيط لي هنا ناقص 1/7 z زائد 3/2. بما أن عندي هنا زائد 3/2 غادي ندير ناقص 3/2 اللي كتساوي لنا هاد 1/2 ونقص منها 3/2. Donc 3/2 ناقص 3/2 غيمشيو، غتشيط ليا من هاد الطرف ناقص 1/7 z تساوي 1/2 ناقص 3/2، 1 ناقص 3 هي ناقص 2/2. هنا باش نتخلصوا من 1/7. نضربو في المقلوب، ناقص 1 على 7 نضربو في المقلوب ديالها اللي هي 7 على ناقص 1. Donc نضربو كلا الطرفين في 7 على ناقص 1، نضرب هنا 7 على ناقص 1. Donc هذه تختزل لنا 7 مع 7، ناقص 1 مع ناقص 1، غيشيط لنا هنا z تساوي. عندي هنايا ناقص 2 على 2 هي ناقص 1، ناقص 1 نضربوها في 7 هي ناقص 7، ناقص 7 على ناقص 1 هي 7. Donc ال z ديالنا هو 7. ندوزو المعادلة الموالية اللي هي D تساوي donc بالنسبة ل D عندنا D 3 على 4 3 على 4 z ناقص 5 على 3 تساوي 1. إذا غنتخلصو من هاد ناقص 5 على 3، دائما كنزيد l'opposé ديالها. Donc عندي 3 على 4 z ناقص 5 على 3، نقص أولا نزيد 5 على 3 تساوي هاد واحد، هادي اللي عندنا هنايا غادي نزيد ليها داكشي اللي زدنا لهاد الطرف اللي هو زائد 5 على 3. Donc ناقص 5 على 3 زائد 5 على 3 غادي تمشي لنا، غيشيط لينا 3 على 4 z تساوي 1 زائد 5 على 3، 1 هي يعني هي 3 على 3. Donc 3 على 3 زائد 5 على 3، 3 على 3 زائد 5 على 3. إذا هنايا غتولي لنا 3 على 4، 3 على 4 z تساوي 8 على 3. هنا باش نتخلصو من هاد 3 على 4 نضربو في المقلوب ديالها. Donc نضربو في 4 على 3 كلا الطرفين، 4 على 3. هادي غتختزل لينا 4 مع 4، 3 مع 3، غتشيط لنا z تساوي 8 مضروبة في 4 هي 32، 3 مضروبة في 3 هي 9. Donc z هو 32 على 9. هكا كنكونو سالينا التمرين 7، موعدنا في التمرين 8.